سلام البنات، اليوم جبت لكم وصفه سهلة وبزاف بنينه، غراتان تاع البسباس. انا خديت كمية من البسباس لهنايا، طيبتها مرقه بيضة مع الدجاج وشوية بصل، ملح، فلفل كحل وشوية قرفه، هذا ما كان. خليتها طلقت الماء ديالها، نحيتها. كما كنتو تشوفوا البسباس تاعي راهو مقطع صغير. نحيت الدجاج فتتو، ودركا راح نبدا نخلطهم باش ندير le gratin ديالي. فرشت في الطبقة الاولى البسباس، الطبقة الثانية درت فرشت الدجاج، والطبقة الثالثة درتها زيتون خضر. دوك نروح ندير الفرماج ديالي والبيض و la crème liquide. حبيبات البيض ديالي درت لهم شوية ملح، شوية فلفل كحل، نضربهم نخرجهم من الفرن. نجي la crème liquide تاعي نديرها على كاع السطح تاع الكغاتان. زدت طبقه من fromage râpé ديالي، ودركا ندخلها لل four. Le gratin تاعي راه واجد، واش نقول لكم الريحة. دوك نقسموها morceaux ندوقوه كيف كيف. Voilà le gratin تاعي كيفاش راهو، واش نحكي لكم، الريحة تاعو راهي تشهي. ندوق معاكم un petit morceau. رائع، نقول لكم جربوه بصحتكم.